يا تبون مش من مصلحتك هذا الناس تسكت. إذا كان غابوا ابعث لهم رشوة، ابعث كل واحد ابعث له باطا قلب اللوز وقول له اهدر. ها سيدي والله راه عيب سيدي، علاش؟ اقمز واش سموه، سموه تاع التلفزيون السيد عازرين، وهذا المدير تاع التلفزيون الجديد هذا، اقمزوا كله عرضهم، provoquer هم يعرضهم، قول لهم ما راكم ساكتين روحوا اهضروا. نشطوا الحالة، حموا البندير، قولوا حاجة سيدي، اهضروا ديروا حاجة سيدي. سي تبون هادو الناس اللي راهم ساكتين انقذهم، قول لهم اهضروا، بينونا بلي كاين ديمقراطية وكاين حركة وكاين حركية ورانا لاباس وبخير الحمد لله ورانا على البحر وكذا والدنيا هانيه. اذا كان غيبوا الامر هنا خطير، معناتها رانا في نظام ديكتاتوري، نظام اقصائي.